السلام عليكم، مرحبا بجميع الإخوان والأخوات اللي كيقلب على بارتما في البحر ديال تمارا. ها هي بارتما سيد العبد، فيها 131 متر، دوزيام ايطاج، مشمشة 131 متر. مرحبا بكم في عقار البياض، كيرحب بكم. المنتوج جديد، كوزينة ايكيبي، دار نقية مزيانة، فينيسيون مزيانة معتبرة. اللي مازال ما تابوناش يتحاول تابونا باش يوصلوا لاي جديد ويفعل الجرس ويتكرم علينا بجيم وبارطاج. اللي كيهمو هذا المنتوج مرحبا، اللي ما كيهموش يعطيه للناس اللي كيهموه. ونتمنى لكم التوفيق، وشكرا للتعليقات ديالكم والتشجيعات ديالكم والدعم ديالكم والمسانده. الاخوان كنعتذر لانه ذاك النهار الفيديو تقاد ليا قبل ما نعطيكم الثمن، ولكن ماشي مشكل، راه اللي كيسولني راه كنعطيه الثمن في الخاص، ولكن هذه المره غنحاول نعطيكم الثمن في وسط الفيديو باش ما ننساش. هذه الناس مالين هاد البورتمان كيطلبوا 12000 درهم المترو، فيها 131 مترو. هذا اول ثمن، ولا كان شي اقتراح ولا شي رغبه ولا شي حاجه راه ممكن كاين تفاوض، حاجه طبيعيه، ولكن التفاوض ماشي 50%. راه كاين اخوان اللي كيتصلوا بيا كيعطيوني 50% ديال الثمن. وللتوضيح التذكير مره ثانيه، راه اغلبيه المنتوجات اللي عندنا في القناه راه مواليها مابونين معنا في لاشين، يعني الاثمنات اللي كنحطوا راه هما بالعلم ديالهم. يعني 12000 درهم المترو، 131 مترو في الدوزيام ايطاج.